صباح الخير عليكم. ماجي ديالي ديال طه اس، ولكن بغيت نقولها صباح زوين تبارك الله. الحاج، شي pièce اخويا ديك والرئيس، شي pièce زوينه. فين هي اخويا؟ فين هي؟ تبارك الله. اول، لا ما كاينش، ثالث pièce واقيلا. ثالث pièce. الاولى، الثانيه، فين الثالثه؟ راه عند الدري ليها. اي، عند الرئيس. وصباح زوين الخوت هذا، يا سلام، الطعم السيبيا. ودابا غادي نجبدوا المصيرنات ديال هاد الحوتات عاوتاني باش نديروا لها العملية العجيبة باش نجاهدوا فيها. صباح واعر الدراري هذا تبارك الله. فقنا مع الفجر في الظلمه، دابا يلا بين الحال شويه، يلا حيدنا البيلات من راسنا، ونتمنوا من الله تعالى تكون شي حاجه، شي حصيله زوينة كيف موالفين. قلنا هذه اخر صياده، هذا هو الصباح الاخر. هي كتوش عليا الخوت، هي على المباشر، هيا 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 الله. المهم صباح واعر هذا الدراري تبارك الله، جو واعر. اول نهار غادي يطيح البحر، يلا اليوم تقاد المنزله، حنا غاديين بحالنا، ولكن في اوج ان المنزلة خاسرة تفرجنا الحمد لله وجاب الله النصيب. كانت فرجه يا سلام على مولانا. الدراري هما تبارك الله مقصرين. الصيبه ديالي انا، الصيبه ديال الرئيس عبد الله. تحية للرئيس عبد الله. صبحتي مزيان اخويا؟ الله يلا بخير، الاجواء هذا ما تكونش بخير. اجواء رائعة الخوت صراحة وليد، اجواء جميلة جدا. جربت بال spinning، بالكوريكا تكراك، والو ما بغاش يهز عليا. ضربت واحد كبايله طلقتها، ما بغيناش كبايله حنايا، بغينا الاميرة ابلاغ. تبارك الله الرئيس عبد اللطيف. هذا مولاي السي ابراهيم مع شي pièce الاخوان. Oui، مع شي pièce زوينه. اييه، مع pièce زوينة تبارك الله. صحتو شرغو، هاي شرغو. عاد ماشي مشكل، راك اخويا عبد الله، سير جبد الحوت حتى الاول. سير سير على الله، سير هاد شوية على الريس، سير راه فيها فيها فيها. الله يسخر. حنا التشحيطه ما غاديش نشحطها حتى نجبدوا الحوته اللي قبل منا، ما ترخيش ليها. جمع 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 جمع، voilà، سير على الله اخويا عبد الله، الله يسخر. شوية على الريس. بحير صباح زوين تبارك الله الاخوان. اللهم بارك. اكيد كاينه شي حاجة ان شاء الله. ابلاغ ما خصكش ترخي ليها، ترخي ليها. تبارك الله واحد la touche على المباشر، قوصات القصبة ديال الحاج وهذه الابلاغ تبارك الله. ال pièce زوينة اللهم بارك. بلاتي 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 بلاتي، سير الريس هاك، سير سير الزحوت بالصحة والراحة. واحد الضريبة على المباشر مع الحاجة الخوت تبارك الله. الصيبه الاخرى حتى هي ضربات، وانا كنصور لكم كنضحي ديما، انا كنضحي باش نعطيكم شي الفرجة. المهم الحاج مع pièce زوينة تبارك الله. عبد اللطيف تا هو مع حبه غليظة اللهم بارك. تبارك الله الرياس، بقينا شادين العدسة وبقينا بلا فراجه، ولكن الا متعنا الاخوان هذاك هو الربا عندنا حنايا تبارك الله. تبارك الله يا سلام. عندك تمشي حبه واعرة، بلاتي ندوزها لك بلاتي. تبارك الله اللهم بارك. خير مولانا تبارك الله الاخوان. ودابا نمشي ندير لكم ديك. تبارك الله اخويا عمر. الله يحفظك الريس. واحد الحوته ديالي نسيتها هنا، غير ديالها ما مشيت نحطها مع الحوت. اللهم يسر. دابا ديال الخوت ما تعطلهاش، دابا درت لها المصران ديال الجنس ديالها ديال ابلاغ نيت. هي في البلاصة ان شاء الله تتكا عليها. لاحظوا معايا. تريسي مالك. بسم الله. تجي لها دابا ان شاء الله. عبطيف القصبة ديالك. عبطيف، عبد الله، عبد الله ماشي عبطيف. عبد الله معاك يا صاحبي، معاك. جري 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 بشوية عليك. راه السبيب دار عندي انا بشويه، عندك يتخابلوا. معاك معاك، حوته زوين اسي، الله يسخر. بعدا من ديك الحجراني مليح. هذيك اخويا عبد الله، تبارك الله، حبه زوينة الخوت في المستوى. صحا الدراري مشحطين على مولانا، كل مرة كتقيس فيها كما تنقولوا كنلقطوا حبه فهاد القصبة، حبه فهاد القصبة وهي غاده. هادي الخوت اللي عندنا في المصران غيجي لها شي حوت زوين باذن الله، عقلوا على كلامي. المهم باش ما نطولش غادي نقطع ونعاود نرجع. خوت واحد la touche على المباشر، هاي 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 غنجبدها لكم الدراري. بسم الله. شد ليا، شد الحاج. دايز. هذا الاخوان بصحة وراحة. دابا الاخوان نمشيو نعمرو الدكيكه ديالنا، جانا شوية الجوع. نمشيو نعمرو الدكة ديالنا الخوت. فين نصوبو اتاي الدراري. خوت انا عاود رجعت عندكم المصران ديال الابلاد. دابا حان موعد الافطار، شعلت الفاخرة الخوت، نسخنوا هاد الخبيزات هادو والدكيكه ها هي كطيب على حقها وطريق. يا سلام، شوف والله الا سخن بالله. خير مولانا. واحد بوسنا الخوت، يا سلام، جميل جميل جدا. الصينه ديالي الخوت هي راه غاده تبارك الله، كاينين حبات. جمال. اخوان ما كتبش ليا باش نكمل الصياده، طلعت هنايا كنصوب الدراري في الطاجين وعمرت لهم الدراري ديال اتاي، والقصبه ديالي بقات بعيدة عليا، هي هذه كيف كتشوفوا الخوت، ها القصيبه ديالي بعيدة عليا. Alors. انا كريقلت لهم واحد الطويجين، يا سلام، وعمرت لهم اتاي على هذا الفاخر هذا، ويتوش عليا حتى شوش عليا حبه زوينه. كنت كنجري ليها، راك عارف ملي كتقوص القصبة ديالك صافي ما كيبقى يبان لك والو، كيبان لك الحوت، خاصك تمنعو صافي. طارت لي الصنداله من يديا وانا نضرب في واحد الصخرة ويطير لي لحمه من تحت رجليها. نتوما هادي شحال شاكم هاي. دابا هادي ما خلاتنيش نصيد مع الملحة، هاي حاشاكم الخوت. دابا مع الملحة وكتحرقني، ودابا راه غادي ستوبي. والله بدا كيقيس الحوت، يلاه واحد الحبة زوينة ضربتها فيها شي كيلو ونص، هي اللي بسببها انا فاش كنجري. المهم الحمد لله، قدر الله وما شاء فعل. ولا صيدوا خوتي راه بحال صيدت انا، ما عنديش مشكل. انا دابا غادي نبقى نشقى عليهم هذا النهار هذا بين ما مشينا، وعادي هادشي صغير كيوقع، ماشي قلقنا ما والو هادشي. المهم صيدت لهم طويجين ولا قلت لهم الامور وطيرنا هاد الحيمه. نيت قالت لنا البنت شوية راك جريتي بزاف. هذا اللي كاين الخوت، وغادي نردو فوق الفاخر ونتسنى شي طيب. الحمد لله. ولكن كتحرقني هاد اللعيبة، كتبان لكم عادية ولكن والله تمشي على فيا العافية مع الملح. الحمد لله. هذا تقجب، هذا تقجب. اصعب لحظة الخوت هي هادي، ملي كتسالي وكتبغي ترجع بحالك. بسلامه يا البحر حتى العام اخر. المهم الحمد لله تعاوننا على هادشي اللي غير زربنا عليه. معي البوشيطه الله ديالك. راسي. الحمد لله الخوت، العقسه في رجليا ديال بصح طارت ليا لحم من تحت. دازت اسبوع زوين الحمد لله، صيدنا فيه، تبرعنا فيه، ضربنا فيه خير كثير. واخا جينا شوية في المنزلة راه غادي كنعرج الخوت. الحمد لله تفرجنا وكان خير كثير. غادي نبينيت للدار البيضاء. بالنسبة للخوت ال matériel ديالي فرتكتو صافي، ماشي غنمنع الصياده وانما كاينين شي اسباب الاخوان من بعد غادي تعرفوهم. ال matériel، القصب، كلشي غادي طالع خاوي. انا دابا غادي نهز غير ال matériel ديال الكوزينة ديال الدراري وغادي نطلع. ال matériel ديالي كامل فرتكتو الدراري على الدراري. ما نسبقش الاحداث، دايو معايا بالتيسير، ولكن من بعد غادي نتعرفوا شنو كاين. هذا لا يعني لا اللي غادي نمنع la chaîne ان شاء الله مازال غادي نشوفوه في هذه الفيديو وفي الصيد، ولكن ماشي دابا الاخوان. المهم ما نسبقش الاحداث الاخوان، وصافي بقى فيا ال matériel ديالي. كنبغيكم كاملين. سلامه يا البحر حتى العام اخر.